السلام عليكم البنات ورحمة الله وبركاته. البنات اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير، واهلا وسهلا بكم في هذه القناة ديالي اللي جديدة. يلا حليتها وبغيت نشارك معكم الوصفات الطبيعية اللي كندير، وهذا هو اول فيديو كنلوح في هذه القناة، ونتمنى تعجبكم تساندوني وتدعموني. وهاد الوصفه هي ديال السعله وديال الكحه اللي النتيجه ديالتها كتبان من اول استعمال. انا بنفسي كنديرها وكنستعملها ملي كيكون ضاربني البرد. نيت راه كنت يلا درتها، كان ضاربني البرد يلا درتها، واكيد البنات الا جربتوها راه غادي تعجبكم. والكحه كما تتعرفوا راه كتكثر في هاد الوقيته ديال البرد، واكثر ايام اللي كنبغيو ندخلوا للفراش في الليل الجسم ديالنا كيكون كونسونطري مزيان، وكان عاده هي الكحبه كتشدنا كتخلينا بلا نعاس نقدو ما نعسوش كاع الليل كله وحنا تنكحبوا، وكتكون بالنسبه شويه صعيبه لينا كنصبحوا باحين، كنصبح القرجوطه ديالتنا ضارانا، وملي كنكونوا جالسين مع الناس كتحرجنا. وهذاك الشيء علاش قلت ندير هذه الوصفه، وعلاش لا ما نشاركهاش مع الحباب ديالي وصحاباتي، ونتمنى تعجبكم ان شاء الله. المكونات ديال هذه الوصفه راها كاينه في اي مطبخ دخلنا ليه كتلقى فيه هاد المكونات اللي هما موجودين. هاد الوصفه ما كتحتاج اننا نحتاجوا شي مكونات اللي هما صعاب ولا عندنا في المطبخ ديالنا. وعلى بركه الله نبداو المقادير. عندنا كنحتاجوا القرفه، سكينجبير، العسل الحر، وواحد الفصيص ديال الثومه نكونوا قاسمينه على جوج، وعندنا زيت البلديه. على بركه الله نبداو. كناخذوا معلقه صغيره ديال القرفه، ومعلقه ديال السكينجبير، وجوج معالق ديال العسل، اي عسل كان عندكم فهمتيني، اي عسل، يا يكون ديال الزعتر ولا يكون ديال الدغموس، المهم عسل يكون حر. راك عارفين المنافع ديال العسل الحر بالنسبه للنزلات البرديه. كناخذ واحد جوج ديال الثومات، ثومه مقسومه على جوج طريفات. اللي بغى يحكها يمكن له يحكها، غيتخلى انا كنخليها هكايا مقسومه على جوج. كناخذ جوج معالق ديال الزيت البلديه، بالنسبه اللي بغى يضاعف المقادير ممكن، اللي بغى يدير جوج معالق ديال القرفه ويدير جوج معالق ديال السكينجبير، تدير 4 المعالق ديال الزيت البلديه و4 المعالق ديال العسل الحره. انا كندير غير معلقه ولا سالات ليا. انا ما كتسالي هاد الوصفه حتى كتحيد مني الكحه في الحقيقه، ما كنحتاجش انني نعاودها. ولا كانوا الناس كثار الله يحفظ المرض بالكحه ولا شي حاجه ممكن تضاعفوا المقادير. المهم انا كندير هاد المعلقه ما كنجي فين نكملها حتى كتسالي لي الكحبه. تنخلطوها مزيان حتى كتجانس مع بعضياتها، تجانس العسل مع الزيت البلديه. وكنكونوا موجدين واحد القريعه ديال الزاج نكونوا معقمينها، وكنديروها فيها. وكناخذ واحد المعلقه، ناخذوها معلقه صغيره ناخذوها في الصباح، وناخذوا معلقه في الليل باش تحبس علينا هذيك الكحبه، ونداوموا عليها واحد المده ديال 3 ايام. هي راه المفعول ديالها هاد الوصفه راه كتبان من النهار الاول. وكنتمنى البنات تعجبكم هاد الوصفه وتجربوها، والله يشافينا ويشافيكم ويشافي جميع المسلمين ان شاء الله. وما تنسوش البنات تدعموني بلايك مع تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي، والى وصفه قادمه ان شاء الله. وشكرا على المتابعه.